نايم ولك، نايم ولك، لك ما تقوم ولك، ابوك اللي جاي ولا لا يفضحنا. ولا قوم قوم، انتوا اشربين اهم شيء، مو شيء بفضحنا. ما انا يما. ولا قوم تقوم قيام تقوم، مو بيجي بدق بي انا. يما. وانتوا سالني بي. ولا عليك بلاقي ابي تيجيك ابي. يما. وك شو هالمزبلة هاي؟ ولا عليك وك شو؟ هي اول مرة يما، بعدين قوم قوم يا ابوك جاي هسه، ما هو قاعد قاعد ما هو. هاي قايم. يلا قوم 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 ساعدني هناك وخبي خالك. كنت احلم بحلم، تدري شو هو؟ ها؟ تدري يما شو كنت احلم؟ شو هو الحلم؟ اني سايق طيارة. ها؟ طيارة. في طيارة يا ميمتي، أبي عظامي. سلامتك يما، سلامتك. الله يوفقك يا ميمتي. بسوق انا طيارة F-16 وبالجو بخمس فيها قاعد بعطيها اندار. يلا يوفقك يا ميمتي، عقبال ما اشوفك طاير طاير بصاروخ ان شاء الله. اغضب عليك يا ميمتي يعني. كله ولا غضب. ولك ابوك هيو جاي وهو قاعد امبارح. طيب ظل الدبابة بس خليني احلم بيها. نحلم انا والدبابة بيك ان شاء الله. يلا قوم قوم ساعدني. ولا قوم بس ابوك بيجي والله لا يفضحني، والله لا يطلقني عدالي هالامر. يلا قوم خذ اغراضك ودخانك هذاك وارجيلتك، الله لا يجبرك. قوم قوم والله لا يفضحني هسه. يا بيي يا ميمتي يا يا بيي يا ميمتي يما. يلا هنروح انا يلا وياك. خذ جيب اغراضك اللي يلا هناك. روح انت وهسه بجيب اغراضي. اخ ما فتح التلفزيون. ولا قوم الله يغضب عليك، قوم قوم ولا عليك على، ولا قوم. والله الدبابة انا على النية. ولا قوم قوم والله غير طلقنا ابو صايم من وراكم يا ميمتي. الله يكون بعونك يا غزوة على هالخلفة. إذا جميلة قاعد بتقرا عليها امتحانات ما أثر من دار أبصر شو هي. طيب يلا يا مش بدك ترتبي انت؟ مش بدك ترتبي؟ رتب رتب غاد، خلينا نروح على غرفة الضيوف هناك هسه، والله لا يطلقنا ابو صايم من وراكم. سوي اللي عندك يا بنتي، يلا سويه هنا جايتك. ها. طيب غرفة الضيوف يا ويلي صرت أعرف. يا ويلي يا ويلي مين؟ ولا عليك قاعد بقول مين؟ ورك انا ابو صايل مرة بتتخوثي، ورك افتح الباب الدهوشنا. يلا يلا يا بي. بالله عليك صار لك سنتين تفتح الباب. يلا يا مرة روحي نادي الولد وسوي لي كاس بريك شاي هيك خلنا نتمخمخ. يلا يلا هيني رايحة. ولا عليك وعاقبك ولا عليك يا بي. اشتبه المشوار يا بي. والله مداهوج والله من داري ليش قعدوني. الحمد لله على السلامة. الله لا يسلم، الله لا يسلم بيك عظمة. شو طلبتني؟ يلا قوم قوم عز الدار. يلا يلا يلا. كيفتوا؟ ها. بالله عليك والله من داري وين بدي اخلص منك. قوم قوم سوي الدار هيك عزلها وروح جيب بريق الشاي من عند امك. يلا يلا. بسرعة. يلا. خذ يلا. اقعد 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 اقعد. قل له قيتك من عليك من يقب. طب يابا احكي لي عن مغامراتك ايام زمان هيك. طيب مغامراتي. اسمع سواليف ايام زمان يابا متذكرها؟ هذا يا اخوك بحرب 48. يابا. كانت معاي بندقية طولك مرتين صلاة النبي. ما شاء الله. والله. وين؟ ها ما راحت. هذا يا اخوك لو مني اطلفيت لك من فوق الجبل هيك ودب وني عرج بحجار. هيك عرج بحجار. بشهادة محمد برحمة محمد السالم وشجيرة كانها تنطق لا إله إلا الله. والله يا أخوك لو مني لفيت لك من ورا الرجم هيك وإنهم 3 إسرائيليين. والله ويا اخوك 3 ايام خبط لزق. ثلاثة؟ 3. إسرائيليين؟ واضرب لك البندقية واقول بها هيك، واحط النار على بيت الطلق وماتش وماتش. اول طلقة، 3 طلقات، الاولى وانها بالاول وانها بخشومه، الثاني بزقت اياها ببطنه وانه بالارض هيك طايح سباحة يطيح يتبلبط تحت، والثالث ولو مني شمت اياها من جنبه من هون طلعت من اذنه من هون، والله ما بزل عليك بحرف، ولو مني برمتها برم. وجهز السكارة، دورها القداحة، لطشاها القداحة، ايام قبل القداحات كان كأس. والله ويا اخوك ولو مني قلبت القداحة وين كانت هي؟ كانت هون، وطولها القداحة وافتح بيها هيك وانها فاضية. يا جريمتك يا ابو صايل، يا جريمتك يا ابو صايل، شو اسوي؟ ولد لك زي هيك فوق بهالجو، وينها الطيارة الهوليكوبتر، وانها قاعدة بتلف فوق راسي لف. ولو يا اخوك واحط الطلقة ببيت النار وأعين على بنزين التنكة هاي تبع اللي بتطير طيارة، وبزقها بال شو اسمه، شو اسمه اللي هو بال تبع البنزين. والله ويا اخوك بتقوم تنقط ترشرش علي بنزين من فوق، واقرب هالقداحة افتحها هيك واركض من وادي لوادي ومن جبل لجبل لما عبيتها، واسكر عليها وولع سكارة. والله ويا اخوك اول شفه، الثانية، الثالثة، لديت زي هيك وان الطيارة بدها تقع. شو بدك تسوي يا ابو صايل؟ وطول شلن وحط عبوز هيك البارودة ولزقه تلزيق، وعين عين على الخزق، وانها يم خبط لزق وانه لاهم. لا اله الا الله، هذا نام. الحمد لله يا ربي. يا مصايل، يا مصايل. يابا. ها. نام انت نوم معك ان شاء يابا، الله. معك. ايه يا مرة. مالك يا ختيار، شو هاي نديتها؟ بالله عليك علي يا مصايل، والله من شفت شر قلبي. بدي اشتغل، بدي اشتغل، ما ظنيش هيك انا، ما ظنيش هيك انا تقعدت عشان انا قاعد بوجهك وبوجههم. الله لا يوفقك. تاريها تاريها الوظائف اللي بدي قاعد بيها. مالك يا ختيار، هدي بالك شوي، صلي على النبي. يصير الخير عليك، حي ان شاء الله. بدي اشتغل واللي عليك على. شو في؟ ليش شو فيني شغل؟ ليش صوتك؟ اليوم هسه هسه بدي اشتغل. ليش صوتك؟ ما ظنيش هيك انا. طب هدي هدي حالك شوي، العقب بتجيب مش فاهم يعني. هيني انا قبالك، هيني انا معك، هيني معك، سولف لي. ليش صوتك؟ ولك اهدى انت، ما ظنيش هيك، بدي هسه شغل. هسه بدي اشتغل. اي شيء، اي شيء بدي اتحرك منك. وانت بدي اتحرك. والله بي شغل، والله بي مليان شغل، والله بي مليان. اتحرك. شغل؟ بي شغل بي. ها؟ لد لد انت عندك ماسورة المي خربانة، ماسورة المجاري تبعت الحمام بتسرب من عند المطبخ من المجرى. كل هذا اشتغل انا؟ شايف البلاط السيراميكي هذا اللي بالمطبخ كله تقطع، شايف علي؟ الاسطلانة هذا اللي فوق كل ساعة وانه قاطع السلك. والله كل هذا. ها؟ وبكره من الصبح بتجهز حالك وبتطيع على السوق، بتجيب لنا خبز وبتجيب لنا خيار وبتجيب لنا خضرة كمان، وبتجيب لنا طراف، وبتجيب لنا 2 كيلو لحمة كمان. خلصت علي، الله لا يوفقك، الله لا يجبرك ولا يجبر عقبك. وي اختيار وكمالك وقوم قوم قوم. افتح لك علبة سردين واعصر ليمون بايدي واجيب لك خبز الطابون، بس خلي القروش بايدي، بس خلي القروش بايدي.